والله اذا نسوانه بدهم يضلوا حردانين لجوز ابني عصام جوازه ثالثة. تعمليها سعاد؟ ايه بعملها، ليش حتى ما اعملها؟ لكن خلي ابني عصام عزابي، مو حاجتي معتز لساته عزابي، يعني بخلي عصام بلا مرة. صدقيني إذا بتجوزيه جوازة ثالثة بتربي شهيرة وفريال ترباية إلى أول ما لآخر. وهذا اللي رح يصير. أنت هلأ بتروحي لعند فريال وشهيرة وبتقلي لها. طولي بالك لا تكملي، أنا بدي هيك خدمة تقبريني. يلا. اسمعي بشير، اليوم هدى بترجع لعند جوزها، شو فهمتي؟ امرك ابن عمي امرك. يعني ما بدي ارجع على الغدا ولاقيها بالبيت. حاضر ابن عمي حاضر. خاطرك. الله معك ابن عمي، مع السلامة. الله معك. تفضلوا سيدي. شو هاد؟ حجز على نص البيت ومصدقة من العدلية مبعوثة لك للتنفيذ.